السلام عليكم، اهلا بكم معايا النهارده وفيديو جديد. وهنتعلم حاجه جديده النهارده وطريقه عمل الصدر المربع. طريقه الصدر المربع، هنستخدم طريقتين للصدر المربع. الصدر المربع العادي الواسع اللي هو قدامنا دلوقتي دوت بيستخدم في الجاكيت او بلوزه، ويبقى واسع ومريح في الاستخدام. اما الطريقه التانية ان شاء الله هنحاول ننزلها برضو، وهي بتستخدم بلوزه او فستان، بس بيكون محيط الصدر هنا بيبقى اقل شويه وماسك على الجسم، زي الكورساج كده، بيبقى مكسم شويه. تمام. احنا بناخد في الطريقه الاولانيه مقاسات. هنا مقاسات الكتف وفتحه الكم بتبقى مهمه ومحيط الصدر. وهناخد المقاس السلاسل، بتبقى يا اما بتاخديها من محيط الراس اللي بتاعت الطفل او الطفله، يا اما بتعيدي بالسنتي طبعا، لا اما بتعملي السلاسل وبتلفي حوالين راس الطفل وبتقيسي عدد السلاسل اللي انتي عايزاها. تمام. والنمط الطريقه الاولانيه ديت اللي هي بتاعه صدر المربع المريح العادي، او على شكل الكورساج. يعني التانية بنفس عدد الغرز ما بتقلش. تمام. اللي هي 40 سلسلة، وده عدد سلسلة مش بالظبط. يعني انت ممكن تعملي العدد المناسب للوسع المناسب، بس شروطها ان بتبقى قابل القسمة على 4 لان الصدر مربع. تمام. فهناخد مع بعض دلوقتي طريقة والتقسيمات، وازاي احل مشكلة ان الكم بيبقى واسع او ضيق ومحيط الصدر اللي ضيق. انا ممكن ازاي اقدر اوسعه بطريقة سهلة وبسيطة، وان شاء الله تستمتعوا مع بعض وتستفيدوا النهاردة بحاجة جديدة. ويلا بينا نتابع مع بعض الفيديو. نبدأ مع بعض بمضاعفات العدد 4. اي رقم بيقبل اسم على 4 عشان الصدر مربع. فاحنا بنعمل 40 غرزة سلسلة، دي عقدة البداية. 40 غرزة سلسلة زائد واحد. أكمل أنا 40. أنا كده عملت 40 غرزة سلسلة زائد غرزة، وقسمتهم بحيث أنا الجاكيت عملته مفتوح. عملت 5، وفي الستة عملت 5 غرز سبتهم، وفي الستة عملت العلامة بتاعتي 9 غرز هنا عملتهم، وفي العشرة عملت علامة 9 غرز وعملت علامة في العشرة، 9 غرز وعملت علامة في العشرة، وفضل هنا ال5 غرز الأخرانيين. تمام. أنا هبدأ دلوقتي ايدي في الغرزة الأخرانية اهي، بطلع 3، 1 2 3 غرزة سلسلة، واجي في الغرزة بتاعت الرابعة اللي هي تحت، انا حاطة ايدي عليها واعمل عمود بلفة بالشكل ده. تمام. عفوا. نيجي في الغرزة اللي وراها نعمل عمود بلفة 2، اللي وراها نعمل عمود بلفة، وهكذا. ممكن على فكرة ايدينا في الشغل ما تكونش متساوية، يعني ممكن الغرز تطلع متساوية بس ايدك ريحت مثلا في غرزة، زي الغرزة اللي انا عملتها دي ضيقة شوية، ايدي ريحت في غرزة وغرزة لأ، فما تعرفيش ان الشغل تحسي ان هو معوج او زيادة او ليه بوز او كده. الحرفية بتبقى كده. يعني بتبقى ازاي تتحكمي في الابرة وفي شغلك بحيث يبقى السمك بتاع الغرزة واحد، زي ما تشوفي كده. مفيش حاجة فيهم، واخدين بالنا، مفيش حاجة فيهم ضيقة اكبر من التانية. هو ده الشغل بتاعنا. نيجي عند الستة، غرزة 6، ونعمل 2 غرزة الصدفة، 2 غرزة سلسلة. ممكن تعملي هنا غرزة سلسلة واحدة بين الاتنين او غرزتين. يعني انا اشيل بقى المارك بتاعت العلامة.
تعملي ممكن غرزة سلسلة بين الاتنين او غرزة واحدة مش هتفرق، براحتك يعني. دي انا كده عملت التزايد الاولاني ده بالنسبة للصدر المربع. التزايد بتاعه بيبقى بالشكل ده في غرزة الصدفة. تمام. باجي هنا وباخد الخيط وبمشي في كل الغرز. نخلي بالنا كويس قوي عشان الغرز ما نسيبش واحدة، ونعد عشان الشغل يطلع مظبوط. واحد هنا، ادي الغرزة التانية هنا، 2 3 4 5 6 7 8 9. وهنا العاشر بعمل 2 عمود بلفة بالشكل ده، بينهم سلسلة او 2 زي ما قلنا، و2 عمود بلفة تاني. 1 2. منقلقش من وسع الغرزة التحتانية، هي بترجع تاني بتدينا الشكل دوت علشان بيعمل شكل جمالي للغرزة، اللي هي غرزة الصدفة يعني، والوسع كمان بتاع الكمام وبتاع الصدر. تمام. باجي هنا الغرزة اللي وراها واعمل عمود بلفة، واللي وراها نفس النظام كده. بمشي لغاية لما اوصل عشان وقت الفيديو. بس كده انا خلصت الدور السلاسل، وبعد كده الدور عمود بلفة، وقسمت التقسيمة بتاعتي بتاعت المربع، طلع مظبوط ومقياس صح. انا طبعا انا عملت المقاس دوت على 40 غرزة، لكن انت لما تيجي تعملي على مقاس طفل او طفلة، فحضرتك بتقيسي محيط الراس بتاع الطفل، الجزء دوت هو ده يعني. تلفي السلاسل حوالين راس الطفل بالشكل ده، السلاسل اللي هتعمليها، وعلى حسب مقاس الطفل بتكملي راسه، بتكملي عشان تعملي محيط الصدر يعني. القبه بتاعت الصدر اللي انت بتدخل راس الطفل. الكلام ده بتظبطيه انت حسب المقاس اللي انت بتحتاجيه. تمام. احنا الغرزه فكت، نرجعها تاني. تمام. غرزه اخرانيه، بعدين نكمل مع بعض ونرتفع 3 سلاسل. 1 2 3. بعدين نلف الشغل، منشتغلش في اول غرزة، بنيجي الغرزة اللي وراها ونشتغل بالشكل ده عمود بلفة لغاية لما نوصل للجزء بتاع الركنة بتاعت الكتف. وصلت هنا، وصلت للركنة وبدأت اعمل العمود الاخراني اهو. تمام. بعد كده انا جيت في السلسلة اللي انا عملتها وبدأت ازود عمود بلفة اولاني، والعمود التاني، والسلسلة بتاعتي او 2 لو انت عايزة. يبقى كده انا عملت التزايد بتاع السطر الاولاني. ازاي؟ ان انا عملت عدد سلاسل 1 2 3 4 5 6. 1 احنا الاولاني اللي بنطلع بيه ما نحسبوش، 1 2 3 4 5 6، والاتنين الزيادة بتوع الركنة بقوا 8. تمام. بقى عملت السلسلة وبدخل تاني اعمل 2 عمود بلفة، وباجي هنا هلاقي هنا في 9 9 9 من الظهر، الكم قصدي هنا. فبعمل 2 اللي هما 2 دول اللي عملتهم، زائد ال9 دول، زائد 2 تانيين هنا، بقوا 13. فبشتغل وبزود الصدر بتاعي كل غرزة بغرزتها بالشكل ده. بمشي
كل عمود بعمود بزود في الاركان اللي انا عاملاها مكان التزويد. تمام، هكمل لغاية السطر ما يخلص، وبنفس الطريقة لغاية لما اوصل لاخر الركنة بتاعتي اللي هي عند الصدر. وصلت هنا للركنة التانية وعملت اخر غرزة فيها، وبدأت في التزايد. هبدأ في التزايد بتاعه، هعمل في فوق السلسلة هعمل سلسلتين، واعمل سلسلة تانية، واعمل السلسلتين التانيين بتوع ايه كده. انا عملت التزايد بتاع ركنة الايه الكم، اللي هي الجزء الاولاني دوت اللي هي هيبدأ فيه هيتشكل معايا الكم بتاعي. تمام، الركنة ديت. فانا ببدأ اعمل الركنة التانية وهي الظهر، وهشتغل الظهر والكم التاني لغاية لما اوصل للركنة الاولانية بتاعة الايه التزايد بتاعة الايه الكم التاني، وهكمل لف الصدر وارجع لكم تاني. انا عملت التزايد بتاعي وكملت بنفس النمط اللي احنا متفقين عليه، ووصلنا للاركان كلها وظبطناها نفس التظبيط بالشكل ده. طبعا انا عملت عينة لشغلك، وده المقاس كمان مناسب لحديث الولادة، يعني اللي لسه البيبي اللي لسه مولود، فالمقاس دوت هيبقى مناسب للرقبة بتاعته. واحنا مش عايزينها تبقى واسعة قوي، فعادي لو انت عايزة تكبريها ممكن تكبري زي ما قلنا مضاعفات العدد 4. تمام، احنا بنعمل بنزود وبنمشي بنفس النمط دوت لغاية لما نوصل للمسافة بتاعة الباط اللي احنا عايزينها. يعني انا ابدأ ازود في الادوار بنفس التزايد وبنفس النمط لغاية لما اوصل للدور اللي انا شايفاه مناسب ل هنا فتحة الكم اللي انا عايزاها، ومحيط الصدر اللي هو الجزء دوت اللي هو هنا دوت قدام وورا، ده محيط الصدر. المقاس دوت حوالين الصدر ده لو لقيته مناسب انا بوقف تزايد زي ما انت عايزة. ولو اختلف مقاس الكم عن محيط الصدر، يعني انا وصلت للكم المظبوط بس محيط الصدر عايز يتزود، فانا بزود في السلاسل بعد ما اعمل الايه الكم المظبوط. انا دلوقتي هبدأ ازود لغاية لما اوصل للمقاس المناسب، وهرجع لكم تاني. انا كده مثلا وصلت تقريبا هقول ان انا وصلت للمقاس المطلوب اللي هو ايه مقاس مثلا لقيت الباط هنا مظبوط. طب انا عندي مثلا لو الباط مظبوط وحردة محيط الصدر اللي هو حوالين الصدر ده مش لو كان لو كان الباط الاول مظبوط ومحيط الصدر الحته الجزء دوت مظبوط، بشتغل ازاي؟ باجي وصلت انا للركنه بتاعت الكم. تمام اهي، باجي هنا بشتغل غرزة واحدة بس في الركنة الأولانية، وباجي باخد الخيط والركنة التانية بتاعت الكم وبشتغل غرزة عمود تاني، وكده أنا عملت ايه حردة الكم. تمام، ومقاس الكم المطلوب اللي أنا عايزاه. أنا كده وصلت لحردة الكم اللي أنا عايزاه، والمقاس ده مظبوط وبقيسه بالسنتي. يعني انا مش بكتفي بس بالغرز معايا علشان اعرف حردة الباط مقاسها قد ايه، لا انا كمان بستخدم السنتي عشان اعرف المقاس ده مظبوط ولا لا، وبشوف برضو مقاس الكتف مظبوط بتاعي، يعني حردة الصدر مظبوطة معايا مظبوط خلاص. انا بلاقي هنا حردة الباط مظبوطة والكم مظبوط ومقاسه مظبوط. تمام، انا ببدأ اشتغل بالشكل ده وبعمل غرزة في الركن الاولاني وغرزة في الركن التاني، وبكمل شغلي اللي هو بعد كده بكمل شغل اهو في الغرز التانية عادي. بطلع بقى واكمل شغل واوصل للناحية التانية وبعمل نفس النظام. طيب انا عندي دلوقتي مشكلة تانية قابلتني، ان انا فكيت دلوقتي وفكيت كمان لا فكيت لغايه الغرزه اللي هي جوه ايه في السلسله.
انا دلوقتي عندي مشكلة تانية اللي هي ان الكم مظبوط لكن محيط الصدر مش مظبوط. يعني انا هنا عندي من تحت البط المقاس ده ضيق، الجزء ده ضيق. طب انا اعمل ايه؟ اللي هو حوالين الصدر لما ينزل يبقى الجزء اللي تحت البط ده مهم قوي، لان المنطقة دي دايما بتبقى في مشكلة مع البنات والستات معايا زمان يعني، وكل المشاهدين لو عندهم نفس المشكلة انا هقول لكم حلها. دلوقتي انا تحت البط عندي ضيق، هعمل ايه؟ اروح جايبة قبل طبعا ما اشتغل وانزل تحت، انا كده هبدأ اشتغل ايه؟ هنزل اشتغل في الصدر، تمام، اللي هو ايه تحت الصدر قصدي. وعملت الغرزة الأولانية وبعدين بزود عدد السلاسل لغاية لما أوصل لإيه؟ للركنة التانية. بعمل 1 2 3. الغرز دي زي ما انت عايزة، يعني بتزوديها لغاية لما محيط الصدر يبقى مظبوط ويظبط معاكي. وبعدين بتيجي في الجزء التاني هنا وتعملي ايه؟ العمود بلفة اللي هو في الركن السلسلة اللي بين اهي في الركن ده اللي هي الصدفة. في الحتة الصدفة دي بتعملي في اللي هو فوق الغرزة غرزة تاني وبتكملي كده عادي، تمام. اهي دي الزيادة اللي انا بقولك عليها اللي انت تعمليها عشان توصلي لمحيط الصدر اللي انت اهي بتبقى كده اهو زيادة هنا اهي، فبتديكي ايه؟ محيط الصدر، وبتديكي وسع للصدر من تحت، بحيث ان انت بتاخدي المقاس اللي انت عايزاه. هنا 3 سلاسل وهنا 3 سلاسل، بتعملي السطر وبتكمليه على نفس الشغل دوت ونفس الترتيب ده، وتعرفي المقاس اللي انت عايزاه. طب انا مثلا عملت كده ومقاس طلع برضه صغير، قبل ما تشتغلي بتقيسي بالسنتي. لازم مهم قوي السنتي معاكي وانت بتقيسي عشان تظبطي المقاسات بتاعتك، تمام. يعني قبل ما تكملي بتكوني قايسه الخيط قايسه، لان كمان بتختلف الخيوط عن بعضها. يعني انا كمبتدئه مثلا انت مش عارفه الخيط دوت ممكن 40 غرزة يبقوا قليلين، خيط رفيع مثلا، الخيط تخين، فانت بيفرق طبعا. وماسكة الايد بتفرق، يعني الغرزة بايدك انا غير بايدي انا، يعني بايدك غير ايدي في الغرزة، فممكن انت توسعي وتضيقي وانت مش واخده بالك. وكمان الخيط بقول لك يفرق معاكي، خيط تخين خيط رفيع هيفرق طبعا في المقاس. فانت بتحسمي الموضوع دوت ان انت بتقيسي بالسنتي على اساس ان انت تظبط معاكي، بدل ما تشتغلي على الفاضي ويطلع المقاس واسع او يطلع ضيق وتعبك كله ومجهودك يروح على الفاضي، تمام. انا كده هكمل المقاس او كملت المقاس وكملت الشكل المربع اللي انا عايزاه. وانت بعد كده دي التقسيمات ودي المقاسات اللي انت بتاخديها زي ما قلت لكم. اللي عايز بعد كده ان شاء الله اي استفسار على الموضوع دوت يكلمني وفي التعليقات ويقول لنا احنا اي مشكلة قابلته ان شاء الله هنقدر نحلها. انا كده وصفت لكم ازاي تعملوا الصدر المربع ومقاساته مظبوط. الطريقة ديت الطريقة العادية بتاعت الصدر المربع العادي اللي هو الواسع، تمام. في الصدر المربع اللي هو الكورساج اللي هو بيبقى ماسك على الجسم شوية، مبقاش ينفع. كمان ينفع الفساتين والبلوزات. الصدر دوت بينفع للجاكيتات او برضو البلوزات ماشي، بس بيكون مريح شوية. لكن الفرق بينهم ان في محيط الصدر هنا بيبقى مكسم شوية ونازل. وان شاء الله ممكن الطريقة دي نعملها مرة تانية بإذن الله. وإلى اللقاء إن شاء الله. إن شاء الله تكونوا استفدتوا معايا، واللي استفاد الفيديو نفعه إن شاء الله يتابع معانا ويكتب لنا في التعليقات إن هو استفاد أو ما استفادش، واي حاجه اي ملاحظه عايزها يكتبها لنا ان شاء الله وهنرد عليكم. الى اللقاء ان شاء الله في